ما سيتم مناقشته في هذا الفيلم الوثائقي هو محاولة شخصية للفهم من خلال تتبع لقصص حدثت مع أشخاص في أزمنة مختلفة، ورأينا ليس ملزما لأحد وليس حجة يؤخذ بها. التواجد لشخص ما في مكانين في الوقت نفسه، ظاهرة الخروج من الجسد أو الإسقاط النجمي، ظاهرة القرين، ظاهرة الشبيه، كلها مصطلحات تطلق على حالات نادرة حدثت مع أشخاص في أزمنة وأماكن متباعدة، إما أن يكون هذا الشخص قد عاش تجربة غريبة لم يستطع العلم فهمها وتفسيرها، أو أنه يعيش تجربة غريبة عجز العلم أيضا عن فهمها وخلق تفسير لها مستندا على منطق علمي. وما بين الاجتهاد لمن هو مهتم بمثل هذه الظواهر الماورائية والافتقار إلى المعرفة لمثل هذه الظواهر، سنعرض عليكم آراء واجتهادات وقصصا غريبة ربما لم تمر على الكثير منا، وربما يعتبرها البعض ليست إلا محض خيال لا يمكن وجوده على منطق الواقع. ابقوا معنا لنستعرض معكم قصصا وحقائق عاشها أشخاص أغرب من الخيال. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. قصة الرجل الذي ظهر بمدينتين. الزمان: العقد الثالث من القرن العشرين. المكان: أستراليا. في ربيع عام 37,900 تصدرت منشطات الصحف العالمية تفاصيل القصة العجيبة لرجل يدعى لويس روجرز، الذي ثبت ظهوره في مكانين يفصل بينهما 500 ميل. وفي نفس الوقت وقد نجح الرجل في هذا رغم المراقبة والملاحظة الدقيقة التي قام بها العلماء والباحثون في شؤون ما وراء الطبيعة وحتى رجال الشرطة. كانت الأمور لروجرز تسير على ما يرام قبل أن يأتي عام 35,900 وتتقابل سيدتان من زبائنه، وبالصدفة أثناء كلامهما عن روجر اكتشفت السيدتان بأن هذا الأخير كان في يوم الخميس الماضي يتحدث مع أخت إحداهما في سيدني، وكان أيضا في نفس الوقت في جلسة عمل مع الأخرى في مدينة ميلبورن التي تبعد مئات الكيلومترات عن سيدني. بعدها بدأت الإشاعات تكثر عنه وعن قدرته على الظهور المزدوج بمكانين في الوقت ذاته. بسبب هذه الإشاعات تعددت مواقف ظهوره المزدوج، ولاحظ من شاهدوه بأنهم إذا كانوا يتكلمون مع روجرز المتدفق حيوية ونشاطا، فإن البديل يبدو للشهود الآخرين منطويا مشتت الانتباه. ومع تزايد وقائع المشاهدة وانتظامها، وصل خبر قصة روجرز إلى مسامع الدكتور مارتن سبنسر، مدير معهد فيكتوريا للبحوث الروحية بأستراليا. حاول الدكتور سبنسر إقناع روجرز بالقبول لإجراء تجارب بحثية عن حالته، لكنه رفض في البداية، ثم لم يلبث أن وافق الأخير تحت الضغط على مضض لتبدأ بعدها المفاجأة. في يوم 22 من أبريل من سنة 1937 اقتيد روجرز إلى حجرة مكتب الدكتور سبنسر وأغلق عليهما الباب، وفي حضور 3 من الشهود طلب روجرز من الدكتور سبنسر أن يحدد كلمة سر يختارها، أي كلمة تخطر في باله. قال الدكتور سبنسر على الفور: لي لاك. جلس روجرز ساكنا لمدة ساعة، ثم دق جرس التليفون. كان ممثل الدكتور سبنسر من سيدني على الخط، يقول أنه رأى في شارع مزدحم رجلا يشبه لويس روجرز. تصاعد الانفعال في الحجرة، بينما بقي روجرز على هدوئه يتطلع بالاهتمام كبير من نافذة الحجرة. في تمام 5:00 عصرا، بعد ساعة من المكالمة الأولى، دق جرس التليفون ثانية. التقط الدكتور سبنسر السماعة بعد أن أدار جهاز التسجيل المتصل بالتليفون، فقال عامل التليفون: هنا سيدني، لدي مكالمة لكم. حبس الدكتور سبنسر أنفاسه وهو يسمع قرقعة توصيل المكالمة، ثم بعد ذلك الصوت الذي يقول: كلمة السر هي لايلاك. مات لويس روجرز في عام 1942 أثناء خدمته في القوات العسكرية الأسترالية في أوروبا خلال الحرب العالمية الثانية، ومات معه سره الذي كان إما خدعة محكمة تتجاوز في حبكتها كل الخدع، وإما ظاهرة غريبة لم يصادفها البشر من قبل.
حاولنا تتبع تفسير ما لكل هذا عن قصة لويس روجرز من منطق نستطيع من خلاله فهم طبيعة هذه الظاهرة، فما وجدنا الأمر إلا أكثر حيرة وغموضا. فهناك مصطلح يطلق على حالات قريبة إلى حد ليس بكثير لحالة روجرز، هو ما يسمى بالإسقاط النجمي. فما هو الإسقاط النجمي وكيف يحدث؟ الإسقاط النجمي وتجربة الخروج من الجسد يحدث عندما ينفصل الجسد الأثيري عن الجسد المادي. يستند هذا المفهوم على فرضية وجود جسد آخر نجمي يكون مفصولا عن الجسد المادي وقادرا على السفر خارجه إلى مستوى آخر علوي يطلق عليه المستوى النجمي. تعود جذور فكرة السفر النجمي إلى العديد من المعتقدات الدينية التي تتناول حالة ما بعد الحياة، تلك الحالة التي يهاجر فيها الوعي أو الروح في رحلة تعرف باسم تجربة خارج الجسد. ولذلك كان لهذه الفكرة علاقة مع تجربة الموت الوشيك التي تناولناها في فيلم وثائقي عن العائدين من الموت سبق عرضه عليكم. ماذا عن قصص مشابهة لقصة روجرز حدثت في زمان ومكان آخر؟ تعتبر الطاوية مجموعة من المعتقدات الفلسفية والدينية التي أثرت على الجزء الشرقي من آسيا والصين تحديداً لأكثر من 2000 سنة، كما انتشر أثرها على العالم الغربي في القرن التاسع عشر. تروى قصة في أدبياتهم عن أحد الطاويين اسمه زيانغزي. سقط زيانغزي نائماً وأرخى رأسه على الطبل الذي أصبح وسادة له. نال النوم منه سريعاً وأصبح يشخر دون أي حركة من جسمه. تقدمت روحه البدائية إلى غرفة الطعام مباشرة وقالت: سادتي، أنا هنا مجدداً. وعندما مشت وجهه مع أفراد الحكومة ليلقوا نظرة وجدوا طاوياً ينام على الأرض وكان صوت شخيره كالرعد. وفي الداخل أيضاً في الغرفة الجانبية كان هناك طاوي آخر يقرع على طبل ويغني أغاني طاوية. الجميع قالوا مع أن هناك شخصين مختلفين إلا أن وجهيهما وملابسهما متطابقة تماماً، ومن الواضح أنه شيء رباني وخالد لقدرته على أن يفصل جسده ويظهر في عدة أماكن في نفس الوقت. في تلك اللحظة رجع الطاوي الذي كان في الغرفة الجانبية فيما استيقظ الطاوي النائم على الأرض، فاتحد الاثنان ليكونا واحدا. لا شك أن ما حدث مع روجرز والطاوي الصيني لا يمكن أن ينطبق عليه تفسير منطق الإسقاط النجمي، لأن الإسقاط النجمي أشبه ما يكون بحلم أو خروج لجسد أثيري غير مرئي في وقت يكون الجسد المادي إما في غيبوبة لسبب ما أو نائما كما هو الحال في الأحلام. لا يعرف الآخرون ممن كانوا قريبين من الجسد المادي شيئا عن ما حدث إلا عندما يفيق الشخص الذي عاش هذه التجربة. لم ننتهي بعد منكم أصدقائي، ابقوا معنا. على موقع ما وراء الطبيعة الإلكتروني وجدنا قصة موثقة لسيدة سمت نفسها بنانا من مدينة العين في الإمارات العربية المتحدة. تقول نانا: لا أدري بماذا أسمي هذه التجربة التي مررت بها قبل 5 سنوات. حينها كنت بعمر 30 عاما في منزلنا الكائن في مدينة العين. كانت الساعة تشير إلى 3 بعد منتصف الليل، وكان الكل نياما ما عدا أنا وأبي. في تلك الليلة كنت أستخدم جهاز الكمبيوتر بينما كان أبي يشاهد التلفزيون. رغم الإضاءة التي كانت خافتة ووجود صالة كبيرة تفصل بيني وبين أبي، إلا أنني كنت أراه بوضوح. شعرت بالجوع فقررت التوجه إلى المطبخ وعمل أي شيء بسيط آكله. تركت مكاني، وفيما كنت متوجهة إلى المطبخ رأيت أبي يسير أمامي، فقلت في نفسي يبدو أنه هو الآخر جائع وسأقوم بإعداد شطيرة له معي. وفي تلك اللحظة لم أدري ما الذي جعلني أستدير برأسي وأنظر إلى حيث كان يجلس أبي، فرأيته ما زال يتابع التلفزيون. ذعرت مما جعلني أتجمد في مكاني وأغير رأيي وأنسى أمر جوعي. فكيف يكون أبي جالسا أمام التلفزيون وفي نفس الوقت يسير أمامي؟ وقفت أدقق للجالس أمام التلفزيون، فكان هو بملابسه نفسها ونظارته السميكة وبنفس جلسته المعتادة، لكنني لاحظت شيئا مختلفا فيه، إذ كان لونه يميل إلى الرمادي في حين كان الذي يسير أمامي قد وصل إلى المطبخ. انتابني الخوف والدهشة والاستغراب، كيف يمكن أن أرى والدي في مكانين في نفس اللحظة؟ لم أنتظر الإجابة، بل تركت الكمبيوتر مفتوحا وركضت إلى غرفتي بسرعة وأغلقت الباب بالمفتاح وغطيت جسدي كله بلحافي كالطفل الخائف وأنا أتمتم ببعض الآيات القرآنية.
بقيت مستيقظة حتى رأيت النهار يطلع وأشعة الشمس تدخل غرفتي. وقتها استطعت النوم. إلى يومنا هذا لم أجد تفسيرا لما حدث معي، فهل هو جني يقضي سهرته معنا أم أن على والدي جني وهذا وقت ظهوره؟ لا أملك إجابة، وللعلم فقد سبق وأن حدثت تجارب لأمي وشقيقاتي ويبدو أن منزلنا مليء بهم. يحاول الدكتور سليمان المدني وهو حاصل على دبلوم الدراسات العليا في الباراسيكولوجيا من كلية ولاية نيويورك تحليل ما حدث مع السيدة نانا، فيقول في مقتطف من تحليل طويل: الجسد الشبح الكربوني هو جسد كربوني يشبه صاحبه تماما وينسلخ عنه بحالات نادرة بناء على رغبة لا شعورية من صاحبه، وهو أشبه بالجسد الأثيري، لكنه هنا يتجسد من خلال تكثيف مادة الكربون من الأجواء المحيطة لاستعمالها كمادة مالئة والتجسد من خلالها. علما بأن حالات التجسد التي تتم بما يسمى بجلسات استحضار الأرواح تتم بصورة مشابهة، لكن التجسد يتم من خلال استخدام مادة الأكتوبلازما المتواجدة في خلايا الدم عند الوسيط، بمعنى أن الجسد الأثيري أو الشبحي ونظرا لكونه شفافا لا يمكن رؤيته إلا من خلال تعبئته بمادة ذات لون قابل للرؤية. هذا ما يحدث في حالات تجسد الجن والأشباح وغيرها. وكثيرا ما قرأنا عن الجسد الشبيه الذي يظهر في لحظات استرخاء صاحبه أو شروده الفكري، بحيث يفعل هذا الجسد في تلك اللحظات ما يريد أن يفعله صاحبه الأصلي. ميزة هذا الجسد أنه يتكون من خلال قوة إرادة صاحبه اللاشعورية، بمعنى أنه لا سلطة لصاحبه عليه، بل يظهر تلقائيا نتيجة لانفعال صاحبه أو رغباته بشيء ما. فعندما كان الوالد مندمجا ببرنامج التلفزيون وحس بحركة ابنته المتجهة نحو المطبخ وبشعور الجوع المفاجئ، قام بشكل عادي بالاتجاه للمطبخ، ولكن رغبته بمتابعة البرنامج التلفزيوني جعل جسده الكربوني الهش ينسلخ عنه ويبقى مكانه لمتابعة البرنامج، علما بأن صاحبة الرسالة قد أخبرتني بالرد على أحد الأسئلة بأنها كانت تشم في تلك اللحظة رائحة الفحم أو ما يشبه رماد السجائر، وهذه رائحة الجسد الكربوني إضافة للونه الرمادي، علما بأنه لا أحد من أفراد العائلة يدخن، وأن والدها منقطع عن التدخين لمدة 15 عاما. ما رأيكم مشاهدين الكرام؟ هل يعتبر هذا التفسير العلمي لما حدث مقنعا أم أن لكم رأيا آخر؟